التيشيرت مالتي هسه اذا اني انزله واعرضه للبيع، الفانزات مالتي يشتروه لو ب1,000,000 دولار. رونالدو انت ميسي. تعال زين، okay، رجعني وياك. ميسي بشنو احسن مني؟ احلى مني؟ لا. اكيد مني؟ لا. هو لازم له هاي الطوبة ويركض بيها بهالساحة هاي. قلت أنا يركض. ألزم طوبة واركض انت بيها. عندك علم لما يركض بالطابة قد ينطونه؟ يا بل انت عندك علم كل سنة ينطونه 200 مليون دولار ما ادري ايش كثر على مود يركض بالطابة. اسم خلاص يحبونه، مثل ما عند الجمهور عنده جماهير، الناس كلها تحبه، تحب رونالدو، تحب ميسي. هسه العالم مقسوم نصين، قسم ميسي وقسم رونالدو. التعليقات على عنادك كلها تقول انا اشتري، تعليقات كلها تقول اني اشتري. يو فديتكم، اندار عليكم. ان شفت هسه اذا انزله على ال page مالتي مال ملابس واعرضه، تدري ليش؟ تدري ليش؟ عرضيني بس لحظة، عرضي عرضي لحظة. وين راح؟ يندار عليكم انا اللي يشتروا، فديتكم والله، فديتكم، فدي فديتكم فدي. 25,000، 25,000 بعدها. لا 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 لا. 25,000. والله ما حد يشتري. يقول ليش هذا راح يشتروه ب10 بالغالي؟ تدري ليش هذا؟ بس اسمع، تدري هذا ليش راح يشتروه بالغالي؟ حلو. لانه الغالي لابسه اللي هو انا، يعني انا الغالي. خلاص يلبس الغالي. اها، البسه. لا، انت ب20,000 ما حد راح يشتري منك. ب10. ب5 ما حد يشتري. لا تعرضه ب5 ما يعطوك اياه. هسه لو تطلع تقول لهم هذا ب5 عمي، ما حد ياخذه منك، ما يشتروه. ما يشتروه. 10,000 والله وصل 90,000. والله ب5 ما حد يشتري. باع هذا كاتب مال الحسحسة بربع. ورقة تبيع وصل ورقة 200,000. يقول لك لو يحكي التيشيرت كان قال نزعني. انت بس باع هنا الكياتة، يعني الهيبة، باع الجمال، باع الفرق بين الثرى والثريا. ايش بيك ما تقول لي طالع كأنك مالتنا التخم؟ نفس لون التخم. باع جايز، باع، بس اشوفكم التخم مالتنا. باع طالع نفس التخم، باين التخم؟ طالع نفس التخم. ما حد يشتري. هاي خلقة الله. دخل هسه اني انزله وابيعه على سبيل المثال ب1,000,000، والله يشتروا. وتتراهن، تتراهن على الشوك. ايش فيك؟ كان الله غاضب عليك. ايش في وجهك يا معسول؟ اشتريت قوط يشقن الحلق، اشتريت قوط يشقن البوز، اقسم بالله. ولا اشتريت ملابس يابا يابا. ما راح تلبسهم؟ بالكبر انا ادري وانا البسن ايش ما تريني. انا مشكلة اشتري ملابس ونايم يا ولي، هدومي كلها انه اشتري انه نايم ما البس. راح يخلص الشتاء، شو كنت ناوي تلبس القاط؟ هذه شو طلعت بهذا البادي يقول بعير شباب لا حد يشتريك. واني قلت لك بين الثرى والثريا الفرق. يبالي يا 2 مليون ما ابيع، يبالي طلعت يقول بعير قد لا احد يشتري. جاب الثوم على الحلقوم.